ولج ليه الدم يقول اليسوى تعنا لو نجي ليه نجي لزحوف من غصبا علينا. بس ربعنا هوسه وخلنا نقعد نشوف. اقول هلا يا رباط عودك موش طالبها. صدق والله. هذا عودي يقول العمامة والشيخ فيصل. هلا يا رباط عودك موش طالبها ويا خيالي لك حيل ركوب راكبها. العلي تلوق لك والعمك وخالك. صدق والله. يمه هاي بس وحده يمي. والبخت كله البخت موجود بعقالك. بيك مسك الثوايا وبيك من رد اليعيد. وانت مول ما تأسس عندكم ينام الدخيل. واحنا ما نحكي بحكم الحكي كله قليل. هيل ما يحضر لابن العم. هوسوي لا تنهي خلينا نسولف. وغم وغم رايل ما يحضر لابن العم. غم وغم رايل ما يحضر لابن العم. غم وغم رايل ما يحضر لابن العم. سولف والله سولف. حج علي. مو كل الزلم بالضيج تتعن على راسي. كل الشيوخ انا ما اسولف الواحد. كلهم شيوخ. مو كل الزلم بالضيج تتعنى بيهم من خيالة الرهب من خالد طلعونا خل نسولف. مو كل الزلم بالضيج تتعنى بيهم من خيالة الرهب من وبيهم للمعضلة دوم عدلنا وبيهم بس حكمة من ورا ظنه وبيهم من يثور الماء يظل يرعش عرفنا وانت بقعدة الديوان تتكاون ولك رن. هلا يتكاون على الحد وتجيبه يتكاون على الحد وتجيبه يتكاون على الحد وتجيبه يتكاون على الحد. يلا صح. القيسية لكم ميزات حلوة مميزة على الناس. مثل الفواتح.